سؤال بدي اسالك اياه. تفضل. انت جيت على حماه وانا شفت بعيني كيف الناس عم تركض وراك كلها تتصور معك. انت متوقع هذا الشيء بحماه؟ والله انا انه يكون لك الشعبية والجمهور بحماه؟ والله انا متوقع هذا الشيء، بس اسالني انه انت متوقع حماه هيك؟ طيب انت متوقع. هلا سؤال ثاني هذا. ايه. عم نسالك اول شيء، متوقع هيك الجمهور؟ متوقع، ايه. متوقع. لا الحمد لله، يعني بعرف في الحمد لله في محبين وكذا. طيب بما انك اول مرة بتجي على حماه، متوقع انه حماه به الجمال هذا؟ لا للامانة لا، ماني متوقع. يعني لما شفت المناظر وشفت الناس اللي هون اختلفت نظرتي تماما. طيب. انا كنت اشوف حماه على التليفون، يعني الصراحة عمري ما جيت، هي اول مرة بجي. اول مرة. بس لما مشيت بحاراتها وشفت النواعير والشجر وكذا والطبيعة اللي فيها والناس غيرت. انت اول ما جيت على حماه كم ناعوره متوقع انه في انا حماه؟ بعرف ناعوره واحدة. لا مو لهالدرجة. والله انا ابو عمر الشاب هون من حماه. هلا انا كمان اول مرة بجي حماه، بس قلت في ناعورتين ثلاثة، بس مو ما وحده. بعرف غير ناعوره واحدة انا بعرف. عندنا بحماه لا مش بكذب. يا 21 يا 23 ناعوره، عشان ما اكون خربت الرقم. يعني المهم اكثر من وحده. اكثر من وحده. انت هلا شفت بعينك كم وحده؟ ستة. ضيعت ما شاء الله يا اخي، انا ضعت والله، ضعت يا زلمة. طيب بدي منك كلمة، شو رايك باهالي حماه؟ انت حكيت على حماه، شو رايك باهاليها؟ نخوجيه والله، نخوجيه واهل كرم، مو بوجهك انا انسان ما الله يعزك. طيب ابراهيم جبل. لا لا والله صح، انا حلبي واخوالي من هون وبفتخر بهذا الشيء طبعا، بس والله حكيت لي بقلبي اشهد الله، وانا بهيك امور ما بكسب، وانا ابراهيم جياري شيخ يا سيدي من حماه تحية لاهالي حلب وللصاخور زكاة وللصاخور حصرا، ولاهالي طيبة الامام اللي هو مصطفى وطيبة الامام. الله يعزك. ونزار، صور لي نزار وطيبة الامام، والاخ المحترم، والاخ المحترم احمد المصور ضايع حقه دائما. احلى اوزمو.